أنا أسيل يوسف، ساكنة بدبي. تعرفت على تطبيق بوتيكات عن طريق علا الفارس، بتابعها على ال social media. وصلني notification بخصوص المسابقة، direct بلشت أدور على ال box الوردي، والحمد لله إنه أنا اللي لقيته. واليوم وصلتني الجائزة من بوتيكات، وكتير بشكرهم على مصداقيتهم.